ثم ذكر حديث أبي موسى الأشعري رضي الله عنه، وهو عبد الله بن قيس أحد خطباء النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم، أن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم استمع إلى قراءته ذات ليلة فأعجبته، فقال النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم لأبي موسى: لقد أوتيت مزمارا من مزامير آل داود. وآل داود يعني بذلك داود عليه الصلاة والسلام. داود عنده صوت حسن جميل رفيع، حتى قال الله تعالى: يا جبال أوبي معه والطير. فكانت الجبال ترجع مع داود وهو يتلو الزبور لحسن صوته، تجاوبه الجبال أحجار جامدة، وكذلك الطير تؤوب معه سبحان الله، تأتي فإذا سمعت قراءته تجمعت في جو السماء وجعلت ترجع معه. يا جبال أوبي معه يعني رجعي معه، والطير يعني كذلك أمرنا الطير بذلك. فكانت الطيور والجبال إذا سمعت إلى قراءة داود الزبور قامت ترجع معه. ولهذا قال النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم لأبي موسى: لقد أوتيت مزمارا من مزامير آل داود، يعني صوتا حسنا كصوت آل داود. يقول أبو موسى لما قال له الرسول: لو رأيتني وأنا أستمع إلى قراءتك البارحة، قال: لو علمت أنك تستمع، أو قال تسمع، لحبرته لك تحبيرا، يعني كان زين أحسن مما سمعت. قال العلماء: وفي هذا دليل على أن الإنسان لو حسن صوته بالقرآن لأجل أن يتلذذ السامع ويسر به، فإن ذلك لا بأس به ولا يعد من الرياء. يعني لا يقال هذا الرجل حسن صوته عشان الناس يتلذذون بقراءته يكون رياء، بل هذا مما يدعو إلى الاستماع لكلام الله عز وجل حتى يسر الناس به. ولهذا يوجد بعض الناس إذا ضاق صدره استمع إلى قراءة إنسان حسن القراءة حسن الصوت. وهذه الحمد لله متوفرة الآن في أشرطة لبعض القراء الذين لا يتكلفون القراءة وأصواتهم حسنة وأداؤهم حسن، إذا استمع الإنسان إليهم لا يكاد يمل، لأن كلام الله له تأثير إذا جاء من إنسان حسن الصوت وحسن الأداء. فيستفاد من هذين الحديثين أنه ينبغي للإنسان أن يقرأ القرآن على أكمل ما يمكنه أن يقرأه عليه من حسن الصوت وحسن الأداء. ونسأل الله تعالى أن يجعلني وإياكم ممن يقيم حروفه وحدوده حتى يكون حجة لنا لا علينا، والله موفق.